ايش عم تتصوري هون؟ يلعن رفكم شو بتعرفوا تتصوروا. يلعن ربك. وقفي هيك. صورة. واشيها اشيها، ايش عم تتصوري مع العربية؟ يا الله باليوتيوب عم يطلع. وكلاب ياخذوا لي صور، جايبهم على اجمل مناظر العلب، بتاخذ لي صورة مع السيارة. يا ريت شو جايبة عم تصيخ ستروين C2 وعليها A. طيب يا الله. عم تتصور مع ستروين C2 وعليها A. هيدي صورة مع الجبل. وقفي هيك تاخذ لك ال Mont Blanc. العالم بيقتلوا حالهم تيشوفوا ال Mont Blanc، شفتيه وين ال Mont Blanc؟ هيدا اللي فوق هيدا ال Mont Blanc. عم باخذ لك صورة مع ال Mont Blanc انا. رانيا وقفي هون تاخذ لك صورة مع ال Mont Blanc. بس توقفي مثل اختك مع الستروين C2 وعليها حرف A مثل ان. كنا مع لما عم يحكي عن piscine هونيك، هي بس بدها تعمل piscine. وين رايحة؟ هون هون يا عطرة بدها تركضنا وراها. يا عمي ما هيدا جبال القلب مش هيك. هات واحد. هون هون يا هلا يا هلا. بس معروف منها، لكن نحن نكشفوا من تحت تما يقولوا في محجبة. يفكروها هي تبع انا بعينك تتحجبي. ايه انا هيك حاسه. بس والله شال انا ما بيريحني هيك يروح على اللعب. يا عمي مش رح يروح على مطرح باقي مع شارلين وجينيفر. بكرهن. لا شال بكرهن. عندي تعصب.